السلام عليكم خوتي خواتاتي، في هذا الفيديو هذا معكم الفنان ديالكم محبوب فؤاد القشيري في كوميديا كاش الموسم السابع الحلقة الثانيه. المهم قبل ما نبدا السكتش ديالي والفيديو ديال اليوم، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. القناة فؤاد وورد ستار. اللي معروف ان الفلوس ما كتبدل في الواحد حتى شي حاجه. قال لك هذا واحد راجل ملي خدا الفلوس اول مرة ولا ربحها في واحد المسابقة معينة، بدل النمرة والدار والسميه. الى عجبكم السكتش ديروا اعجاب الفيديو. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد ان شاء الله، باش ما تمنيتو، والله يقبل صيامكم يا ربي. نتلاقاو في حلقة مقبله، حلقة ثالثه. تهلاو في راسكم.